Je peux leur citer les bordels de la frontière d'Oujda, من باب العسة، مجيت بوكانون او مجيت مغنيه، la frontière ديال زوج بغال و la frontière ديال العقيد لطفي، من مغنيه وحنا غاديين حتى لعنابة، la frontière ديال تونس. Chaque ville, il y a un bordel autorisé, et dans chaque village, il y a un bordel autorisé, et dans chaque quartier, il y a une قوادة, une patronat, une proxénète à la manière ديال هادو، وعندها des contacts influents من les officiers، من la police، من la DRS، وما كاش اللي يقدر يدوي معاها. وعشت وسط منهم وشفتهم ونعرفهم، نعرفهم ب les noms. نتحدى اي واحد، لا بونيف، بونيف la souris، مصطفى مول الزليج، ولا دعراجي ولا دومير، نجبد ليه les adresses, nom et prénom ديال les قوادات qui étaient dans les quartiers, au moins de l'Oranie, au moins qui étaient à Oran, à Tlemcen, à Maghnia, à Sabra, à Sebdou, à Ain Temouchent, les noms, avec les noms. وكانت هذه وحده ام حسن، كانت بحالها عيشه الطويله. عيشه الطويلة كانت معروفة قبل ما تسميو نتوما الشراب عيشه طويله، وكانت عندها la plus belle femme اللي عندها، اللي كان وقع لها مشكل، راه été dépucelée par un officier، ها وقع لها problème وما قدرتش تعيش في ال quartier. Quartier كان عندنا واحد ال quartier très pourri سميتو سيدي سعيد، ما يخليوهاش تعيش tranquille، مسكينه كيضربوها بالحجر. ما داتها لل bordel عند عيشه الطويله. C'était la plus belle femme, la plus belle femme اللي كانت عند عيشه طويله، سميتها كابويا. كابويا كيعرفوها ولاد سيدي سعيد، la plus belle femme. وبقات تماك تتزوجها un officier supérieur من le bordel، خرجها وتزوج بها. نعطيك les détails، نعطيك les détails، نعطيك من الشريفه، نعطيك من رابحه، نعطيك السميات ديالهم. Alors من حدكم نتوما كتهضروا على بوسبير، وحنا كان décortiquer en détail شنو هو و village اللفت. وال village اللفت اللي كانوا الناس اللي هو باغيين الفلوس وما عندهمش، كيديو عيالاتهم، leurs femmes، كيحطها تماك ويجي يديها العشية وتعطيه ال portefeuille، تعطيه la liasse، تقول ليه شحال صورت، كتقسم مع ال patronat، فهمتي؟ كانوا des femmes, des parents كيدي ولادهم، بناتهم، او يدي مراتهم، ما عنده غرض، كاين باغي الفلوس، باغي الدراهم، مبلي، باغي يكمي ويلعب ضاما، ما يخدم ما والو، وديها ال village اللفت. كاين le bordel ديال عين تموشنت، la Belle-Vue. شكون ما يعرفش la Belle-Vue؟ شكون ما يعرفوش ديال تموشنت؟ كاين le bordel ديال rue de l'Aqueduc ديال سيد الهواري، شكون ما كيعرفوش؟ وشكون ما يعرفش les patronats اللي كانوا في Cité Péty؟ شكون ما يعرفش Cité Péty, le quartier criminel؟ شكون ما يعرفش الحمري؟ ها اسمح لي، ما بقاش نزيد نهضر على هذا الشيء. Donc ça suffit. بوسبير, c'est une création 100% Algérie française. C'est pas Algérie, c'était la France. هذيك elle est algérienne française. بالكري كنقولهم les indigènes ولا les bicots. Les bicots ou les indigènes. وراهم عارفين هادشي les Algériens، وراه كاينين في les films، غتفرجوا les films ديال l'incendie، Didi Barrache و l'ivrogne، كان هو كيعيطوا ليه les bicots، ولا كيعيط للجزائريين كيسكر يقول لهم les bicots. Les bicots, je ne sais pas qu'est-ce que ça veut dire, les mulets ولا les ânes ولا n'importe ce que ça veut dire. المهم elle a un sens, hein, diminuant ولا un sens ديال dégradant la personne.